السلام عليكم، صباح النور. Bon، اليوم حبيت نحكي شوية positif، معناتها خاطر c'est pas bien معناتها de se concentrer هكا واحد يعمل zoom كان على الحاجات الخايبة. donc je vais parler شوية على تونسي وخاصيات التونسي. شوفوا، مهما صار ومهما حاولوا ومهما، وعندنا الديفوات كما قاعدين نحكيو في الفيديوهات، ونعاودها ونقولها، راني نحكي عن المشاكل متاع تونس من باب النقد البناء، مانيش معناتها طايح في ال moral ولا احنا خايبين ولا صايم عشان نصلحوا ولا لا، اما من باب النقد البناء. هذوما ديفوات فينا. معناتها نتصور حتى من les commentaires اللي جاوني، ثم شكون حتى كلمني البارح، ثم معناتها un certain nombre معناتها كلموني، ومعناتها قعدنا on échange مع بعضنا ونحكيو على المشاكل وعلى كذا، فهمت ولا؟ donc c'est ça، معناتها c'est enrichir معناتها la communication، ونحكيو ونطرحوا مشاكلنا و c'est pas grave. راه واحد يصلح من روحه وانا نصلح من روحي، اللي يسمع يصلح من روحه ونصلحوا l'entourage نتاعنا، وبحول الله لاباس. c'est comme ça qu'il faut faire. كيما les médias يأثروا في العباد، كيما احنا نجموا نأثروا في العباد، كيما الناس الكل تنجم تأثر في العباد بالباهي. الحاجة الخايبة، ثم عباد مثلا ما نعرفش انا تظهر لهم الوضعية ما عادش تتصلح بالكل foutu واحد. non، c'est pas vrai. نتصرفوا، شوفوا معناتها les exemples نتاع الدول اللي اتعس منا معناتها في الفساد وفي المشاكل وفي الانهيار الاقتصادي وفي ومعناتها عملوا على رواحهم. واحنا عندنا حاجتين نعملوا عليهم: اول حاجة ربي، ونعملوا على رواحنا. معناتها مش حاجة معناتها معجزه ولا صعيبة ولا، donc on peut arriver. donc c'est pour ça معناتها il faut être، رانا توانسة باهيين بالحق، معناتها باهيين، ورانا بخشمنا ورانا بكرامتنا، وما ينجم حتى حد كما قال الاخر معناتها بالدارجة يعقبها علينا، معناتها سواء دول، سواء انظمه، سواء تحالفات، سواء. تونسي فايق، وبحول الله تنصلحوا رواحنا، وبقدرة ربي، بقدرة ربي الجاي خير. donc voilà، حبيت un petit message positif معناتها pour كيما قال هكا معناتها حاشاكم مش كف كعب حلوى، mais il faut être un peu réaliste و il faut qu'on se corrige معناتها. voilà، il faut être positif، نصلحوا من رواحنا، وبحول الله وبقدرة ربي. انا.